On a déposé le marché au niveau de la commission des marchés de la wilaya, كان عندنا un montant طالع شويه, mais درنا le rabais مع l'entreprise, un rabais de 2%. L'entreprise, il a accepté ce jeu. Normalement الاسبوع المقبل ان شاء الله تكون في la commission des marchés, l'entreprise نعطيهم l'audience ويداير avec هذه تاع le siège de l'EPSP العمليه. Même سيدي ولي احنا كان عندنا مراسله يقول لك بلي يودي les sièges ما تزيدوش ديروا la réalisation. Donc شنو درنا؟ بعثنا l'écrit officiel لوزاره الصحه، عاودوا رجعوا لنا وزاره الصحه قالوا لنا le reliquat restant, puisque le siège راه à 80% l'avancement physique, donc تقدروا تكملوه à condition vous consommez que le reste du reliquat restant. سيدي ولي تبقى لنا واحد un manque de 2 millions de dinars, on va la prendre en charge من ال budget de fonctionnement تاع المؤسسه من l'EPSP العمليه. قال لك انا je vais la prendre en charge. لا يقدر le PAPC يعاوننا غير في l'étanchéité. Donc sinon on va la prendre en charge من le budget de fonctionnement de l'EPSP العمليه ان شاء الله. المقر القادم تسترجعوا سيدي ولي حنا يا بعض. والحمد لله سيدي ولي راه كاين الموضوع بكل صراحه ما كنتش باغي نخدمو ما يخرجوش في centre-ville. هذا هو الموضوع. هو قدام سيدي عندي شغال اخر سيدي ولي بالنسبه للصحه والنظافه. في الاونه الاخيره عندنا انتشار رهيب لواحد الحشره اللي معروفه عندنا في وسط البارود. قمنا بعمليه تطهير المسارح التربيه والمسارح الدائره، لكن انتشار رهيب. هذا بما تكون لجنه. Donc ماذا بينا هذه العمليه ما نخلوش حتى نهار كما يقولوا تعمل لنا مصيبه ونبقاو نحاربوه في المرحله نتاعو الاولى. يدير الاعلان نتاعو، donc ماذا بينا نشرفوا عليها الساده رئاسه الدوائر، يدير الاعلان للمواطنين ويبدا في عمليه الرش تاعو. C'est le moment الا فاتنا هذا الوقت, c'est bon, ما نقدروش نتحكموا في العمليه. Donc هذه مانيش عارف انا هذه، donc مكتب الصحه البلدي مع البيئه مع الصحه ولا مكتب الصحه البلديه. ايه، donc نشوفوا هذه الظاهره واش هي على المستوى البيئه. بلديه الصباح تمزوغ ياك ولا صباح؟ الصباح. والصباح. واد الصباح، واش المنطقه بالضبط؟ جميع كل احنا قمنا بعمل تطهير. احنا بالنسبه لبلديه مساعد دائره العامريه هي عندنا المشكل تاع الناس اللي عندهم قرارات السكن من 2019. Donc جاء الغاء القرارات، يعني هما صايب ما غاديش يستافدوا من السكن، هما لحد الان راهم يتسنوا باش تسوالهم الوضعيه. سيد الوالي اذا امكن الا كان تسوى لهم الوضعيه تسوى لهم الوضعيه، ولا ما تسواش الوضعيه سيد الوالي، مادام عندنا كوطا تاع ال APE وعندنا كوطا تاع ال social، est-ce que سيد الوالي نقدروا نعالجوا هذا الانشغال؟ Est-ce que